السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غنشرح لكم لورغانيغرام ديال الكالكول ديال لي زارماتور او بيان الكالكول ديال البيتون ارمي دون لي سيميل دو فونداسيون. نبغيكم تتبعوا معايا مزيان باش تعرفوا كيفاش تحسبوا لا كونتيتي دي زارماتور دون لي سيميل. الوغ قبل ما نبداو الشرح ديالنا، شنو هي بعدا اون سيميل؟ شنو كتعني؟ فين كتكون؟ وشنو هما لي تيب ديال لي سيميل؟ Alors, une semelle est un ouvrage d'infrastructure généralement en béton armé qui reprend les charges de la structure et les répartit sur le sol. Donc les semelles تيكونوا en contact مع le sol ديالنا. اشنو كيديروا هاد لي سيميل؟ كياخدوا لي شارج من لا كونستركسيون ديالنا. par exemple la dalle كدوز لي شارج لي بوتر، les poutres qui douzou les charges les poteaux ou les poteaux qui douzou les charges les semelles ou les semelles qui douzou les charges le sol qui وزعوا les charges li استقبلوها من les éléments porteurs اللي كاينين في la construction ou qui وزعوها لينا في le sol. Alors parmi les types de semelles اللي كنعرفوا عندنا semelle isolée et semelle filante ou la continue. filante هي continue. دونك سيميل فيلونت هي ديك لا سيميل اللي كتكون شاده لو بيريمتر ديال لوفراج ديالنا، كتكون شاده المحيط، يعني محيطه بلوفراج ديالنا، كتكون محطوطه على البيتون دو بروبرتي اللي هو واحد لاكوش ديال البيتون. عاد كتحط سيميل فيلونت كيتحط فوق منها لو مور دو فونداسيون. غالبا تيكون حتى هو اون بيتون ارمي ولا كيكون اون ماسونري. وعندنا سيميل ايزولي اللي هي كتكون بوحدها معزوله. هاد سيميل ايزولي حتى هي كتحط على البيتون دو بروبرتي وكتحط هاد لا سيميل وفوق منها كيجي لو بوطو. هذا هو الفرق بيناتهم. دونك فوالا هادي هي لا سيميل فيلونت كتكون طويله، فوق منها سوباسمون اللي هو لو مور دو فونداسيون. وهذه لا سيميل ايزولي كتكون معزوله كيف كتشوفوا هنايا، كيجي فوق منها لو بوطو. دونك على بركه الله نبداو الشرح ديالنا. كيف كتشوفوا معايا هنا في لورغانيغرام عندنا جوج ديال لي تيب ديال لي سيميل، سيميل كونتينيو، سيميل ايزولي. نبداو بسيميل كونتينيو. دونك اول حاجه كنديروها ملي كنبغيو نحسبوا لا كونتيتي دي زارماتور في لي سيميل، كنديرو الديمونسيونمون، كنحددوا لي ديمونسيون ديال لا سيميل، عاد كنبداو نحسبوا الكميه ديال الحديد. دونك اول حاجه كنحسبوها هي ا. شنو هي ا؟ ا هي لا لارجور ديال لا سيميل كتكون بالمتر. دونك ا خصها تكون كبر من او تساوي ان سير على سيغما باغ ديال لو سول. شنو هي ان سير؟ شنو هي سيغما باغ ديال لو سول؟ دونك ان سير راه كتعطى في ليكزارسيس اللي هي شارج دو سيرفيس اون ميغا نيوتن بار متر لينيير. علاش متر لينيير؟ حيت لا سيميل فيلونت طويله وحنا كنديروا الكالكول غير بار ان متر، كناخذوا غير ان متر. وبالنسبه لسيغما باغ دو سول هي لا كونترانت ادميسيبل دو سول اون ميغا باسكال، حتى هي كتعطى لينا في ليكزارسيس. هاد سيغما باغ دو سول كيحددها لينا لو لابوغاتوار جيو تكنيك. الوغ درنا الكالكول ديال ا وخرجت لينا مثلا 0.78 متر. شنو غنديرو؟ ما غنخليوهاش 0.78. ا خاصها تكون من مضاعفات العدد 5 وخاصها تكون كبر من ديك 0.78، يعني غناخدو 0.80. ابري كندوزو باش نحسبو دي، ودي خصها تكون اكبر من او تساوي ا اللي ديجا حسبناها موان بتيطا. هاد بتيطا هي ليبيسور ديال لو مور اللي كاين فوق لا سيميل كيتعطى لينا في ليكزارسيس مقسومه على 4. الوغ كيف كتشوفوا معايا هنا في لو شيما اللي رسمت، ا هي لا لارجور ديال لا سيميل، بتيطا اللي هي لا لارجور ديال لو مور اللي كاين فوق لا سيميل، و دي هي لا هوتور اوتيل هي اللي كنقلبوا عليها.
من بعد ملي كنحسبو دي كندوزو نحسبو لا هوتور توتال اللي هي اش. دونك اش كتساوي لينا دي اللي حسبنا كنزيدو عليها 0.05 متر. من تما كندوزو نديرو لا فيريفيكاسيون ديال سيغما ديال لو سول، خاصها تكون اصغر من او تساوي سيغما باغ ديال لو سول. خاصنا نحسبو سيغما ديال لو سول. كيفاش كنحسبوها؟ كتساوي لينا ان سيغ بلس le poids de la semelle plus la surface portante اللي هي A fois 1 متر، حيت حنا كنديرو الكالكول ديال 1 متر لينيير. الوغ ملي كنديرو الفيريفيكاسيون وكنلقاوها صغر من سيغما باغ ديال لو سول كندوزو نكملو ليكزارسيس. الا لقيناها اكبر شنو كنديرو؟ كنعاودو نديرو الغوديمونسيونمون ديال لا سيميل، كنمشيو كنزيدو في لي ديمونسيون ديال لا سيميل، وعاد كنبداو تاني التمرين من جديد حتى كنلقاوها صغر من سيغما باغ ديال لو سول. ودابا ندوزو لا ديتيرميناسيون دي زاسي، نحددو الحديد ديالنا. سيميل كونتينيو. الوغ عندنا لا ناب انفيريور اون باراليل ا بار متر. كيف كنعرفو ان لا سيميل فيها جوج ديال الطبقات ديال الحديد؟ كاينه الطبقه الاولى اللي هي لا ناب انفيريور كتكون موازيه مع ا اللي هي لا لارجور، وكاينه الطبقه الفوقانيه اللي كتكون متعامده مع ا. دونك في l'état limite ultime AS en parallèle avec A doit être supérieur ou égal NU اللي كتعطى في l'exercice fois A la largeur moins A اللي هي la largeur ديال لو مور اللي كيكون فوق لا سيميل sur 8 fois D اللي حسبنا اللي هي la hauteur utile fois FE كتعطى في l'exercice كتكون FE 400 ولا FE 500 مقسومة على YS اللي هي 1.15. Au l'état limite service AS en parallèle avec A doit être supérieur ou égal NCR fois A moins A sur 8 fois D fois sigma ST. شنو هي sigma ST؟ هي contrainte limite de traction en mégapascal. حيت في l'exercice ديالنا كيعطيونا واحد لا فراز اللي هي les fissurations peu préjudiciables ou la fissuration préjudiciable ou la fissuration très préjudiciable. Parfois هاد préjudiciable كيبدلوها بنويزيبل، يا اما تيعطيونا peu nuisible ou la nuisible ou la très nuisible. Donc ça dépend هاد les fissurations. إلا كانوا peu préjudiciables دونك سيغما اس تي كتساوي لينا خاصها تكون اصغر من او تساوي اف او اللي هي 400 ولا 500. الا كانوا لي فيسيغاسيون بريجوديسيابل سيغما اس تي كتساوي لينا انفيريور، كناخدو الصغيره ما بين 2/3 في اف او ولا 110 جذر مربع ايتا فوا اف تي 28 ماشي اف سي 28، وهاد ايتا هي 1.6 كتساوي 1.6 في اف تي 28 ماشي اف سي 28، و اف تي 28 هي 0.6 زائد 0.06 في اف سي 28. وفي لو كا ديال لي فيسيغاسيون تري بريجوديسيابل سيغما اس تي كتساوي انفيريور ا 0.5 فوا اف او ولا 90 جذر مربع ايتا فوا اف تي 28. علاش كناخدو هنا في ايتا؟ علاش خدينا 1.6؟ حيت كنخدمو بليزاسي اوت اديرونس لي ديامتر ديالهم كبر من 6 ملم، داكشي علاش كناخدو 1.6 ما كنخدموش بالليس. الوغ بالنسبه لا ناب سوبيريور اس خاصها تكون اكبر من او تساوي سوب ما بين اسير و اي. اسير هي اس في ليطا ليميت سيرفيس، اي هي اس في ليطا ليميت ultime مقسومه على 4. الوغ دابا غندوزو لسيميل ايزولي، وكيف قلت لكم ان لا سيميل ايزولي كيجي فوق منها لو بوطو ماشي لو مور. دونك ا خاصها تكون اكبر من او تساوي جذر مربع انسير فوا ا. شنو هي ا؟ بتيتا. بتيتا هي لا لارجور ديال داك البوطو اللي فوق لا سيميل.
لا سيغما بار ديال لو سول فوا بي. بي هي لا لونغور ديال داك لو بوطو، يقدر يكون ريكتانغولير، يقدر يكون سو فورم دان كاري. اي بي اللي هي لا لارجور ديال لا سيميل خاصها تكون اكبر من او تساوي جذر مربع انسير فوا بي سور سيغما بار ديال لو سول فوا ا. ابري كندوزو باش نحسبو لا هوتور ايتشي اللي هي دي، خاصها تكون اكبر من او تساوي سوب ما بين ا موان بتيتا سور 4 ولا بي موان بي سور 4. من بعد كندوزو نديرو لا فيريفيكاسيون ديال سيغما ديال لو سول، نفس لا فيريفيكاسيون اللي درنا في سيميل كونتيني. ندوزو لا ديتيرميناسيون دي زاسي. لا نات سوبيريور في ليطا ليميت ultime AS en parallèle مع A خصها تكون أكبر من أو تساوي NU فوا لا لارجور اللي هي A موان لا لارجور ديال البوطو sur 8 فوا D اللي هي لا هوتور utile فوا FE كتعطى في ليكزارسيس مقسومة على 1.15. هذه خصنا نعقلو عليها 1.15. إيطا ليميت سيرفيس AS en parallèle مع A خصها تكون أكبر من أو تساوي n سير فوا A موان A اللي هي لا لارجور ديال البوطو sur 8 فوا D فوا سيغما ST. Après ندوزو لا ناب inférieure en parallèle à B. في l'état limite ultime AS en parallèle avec B خصها تكون أكبر من أو تساوي NU فوا la longueur ديال la semelle moins la longueur ديال البوطو sur 8 فوا D اللي هي la hauteur utile فوا FE كتعطى في l'exercice مقسومة على 1.15. YS ديما كتساوي لينا 1.15. وفي ليطا ليميت دو سيرفيس AS en parallèle مع B خاصها تكون أكبر من أو تساوي n سير فوا la longueur ديال la semelle moins la longueur ديال البوطو sur 8 fois la hauteur utile fois sigma st. Voilà, هذا هو l'organigramme ديال لي semelles de fondation. La prochaine fois ان شاء الله غنخدمو des exercices في لي semelles continue و في لي semelles isolées. الى عجبكم الفيديو ضغطوا على اعجاب، وبالنسبه للناس اللي مازال ما تابوناوش في لاشين ديالي تابوناو وضغطوا على الجرس باش ديما يوصلكم الجديد فيما يخص مجال البناء والاشغال العموميه. مع السلامه.